شوية زيت، وبنحط الكفتة بنقليهم هيك طابت. بهار ابيض، ملح، حطيت شوية بهار اسود. نتركهم لحتى يستووا على الاخر. هون رح نعمل بطاطا بوريه. هاي البطاطا سلقتهم، وهلا رح احط زبدة. هلا بنحط البطاطا بقلب جاط بيركس او اي صينية وبنفردهم. ما حطيت حليب لانه انا بدي البطاطا تضلها سميكة، ما بدي اياها تكون رخوة شوي، بدي اياها هيك بس زبدة وملح. هلا بعد ما عملت البطاطا رح احط الكفتة بسم الله فوق البطاطا. وزعهم هيك. وهلا بنحط جبنة، اي نوع جبنة عندكم فيكم تحطون على الوجه. انا عندي قشقوان رح احط، وبندخلها على الفرن لحتى تذوب الجبنة. وهيك صارت جاهزة. هلا بنحط هيك رشة بقدونس على الوجه. جربوها كتير طيبة، كتير سهلة.